كنصحو تمرين شامل في الهندسه الفضائيه. دونك النص ديال التمرين غادي تلاحظوه مزيان في الاول ديال الفيديو على شكل صوره. بالنسبه للمعطيات الفضاء او منسوب الى معلم متعامل منظم او اي جي، نعتبر النقط ا ذات الاحداثيات جوج ناقص جوج، بي ذات الاحداثيات ناقص 3 2 3، سي ذات الاحداثيات 0 3 0، و دي ذات الاحداثيات 0 0 ناقص 3. المعطى الاخر اللي عندي في التمرين هو ان عندي واحد اس هي مجموعه النقط ام من الفضاء والتي تحقق العلاقه الاتيه: ام ا او كاري زائد ام بي او كاري تساوي 55 على جوج. السؤال هنا هو اعطي معادله ديكارتيه دي اس. دونك اس هي مجموعه النقط ام من الفضاء، وبالتالي غادي نعرف ديك النقطه ام. دونك لتكون ام نقطه من الفضاء، وبما ان قال لي عطي لي معادله ديكارتيه دي اس، بمعنى خص ضروري ندوز الدراسه التحليليه. بمعنى هاد ام هادي ضروري خصنا نعطيها احداثيات في هذاك المعلم، ياك هذيك الاحداثيات نعطيهم اكس ايكغيك زد. انا عندي هنا مجموعه من النقط ام ماشي بالضروره كتاخذ هي واحد الثلث ديال الاحداثيات. دونك بصفه عامه غادي نعطيوها اكس ايكغيك زد وهاد النقطه من الفضاء. دونك لدينا ام تنتمي الى المجموعه اس، هذا سيكفي انها ستحقق لي هذه العلاقه اللي عندي هنا اللي هي ام ا او كاري زائد ام بي او كاري تساوي 55 على 2. مزيان، تكافي. الان غادي نعبر على مسافه بين نقطتين تحديديا. المسافه بين نقطتين تحديديا هي نورمالمون غنديرو كاع التذكير ديالها بصفه عامه. دونك ا بي، مسافه ا بي هي جذر مربع اكس بي ناقص اكس ا وكاري زائد يكريك بي ناقص يكريك ا وكاري زائد زد بي ناقص زد ا وكاري. دونك هذا التذكير بين يعني كيفاش كنحسبوا المسافه بين نقطتين تحديديا. هنا عرفتكم هادشي اللي داخل الاقواس غنقدر ندير اكس ا ناقص اكس بي بحال لان كاين ديما هذاك الكل والاستثناء. هذا الفرق هذا باش ملي بدينا راه كيبقى صحيح صافي. الوغ هنا بما ان عندي هنا او كاري، دونك كون درت هنا ا بي او كاري، ا بي او كاري اش غيطرى ليا؟ غيولي عندي لا راسين كاري الكل والاستثناء، بالتالي غتمشي عندي هاد راسين كاري اللي عندي هنا. شتي ومنها ام ا او كاري، ام ا او كاري غتعطينا اش؟ غتعطيني نورمالمون تعطيني اكس ا ناقص اكس ام الكل والاستثناء. غادي نكتبها بشويه هنا اكس ا ناقص اكس ام الكل والاستثناء. بالنسبه للافصول ديال ام انا اعتبرته اكس، غنخليها اكس. اكس ا عندنا لا فالور ديالها، لا فالور ديال اكس شنو هي؟ اكس ا هي جوج، وبالتالي غادي ندير هنا جوج. وكتبسيط من الاحسن نبدا ديما بالافصول ديال ام، لان يجيني ديك اكس ناقص جوج تجي مزيانه. دونك اكس ناقص 2. غنمشي بنفس الطريقه زائد نكمل على العلاقه ديالي باش نكمل الحساب ديال المسافه ام ا او كاري. باش بقى لي نبدا احسن ديما بالرسوم ديال ام بمعنى ايكغيك ناقص ايكغيك ا اللي هي 2 عاوتاني الكل والاستثناء زائد زد ام اللي هي زد ناقص زد ا اللي هي ناقص جوج، وبالتالي ناقص جوج غتولي زائد 2 الكل والاستثناء. دابا الله حسبت، دابا هادي الله حسبت بها ام ا او كاري زائد نفس الشيء غادي نديرو على ام بي او كاري. نمسح هنا دونك زائد اكس ناقص اكس بي هي ناقص 3، وبالتالي هنا تولي زائد 3 الكل والاستثناء زائد يكريك ناقص يكريك بي هي 2 الكل والاستثناء زائد زد ناقص زد بي اللي هي 3، وبالتالي ندير هنا زد ناقص 3 الكل والاستثناء يساوي. دابا هادي كامله يلاه حسبنا بهاش ام بي او كاري، ام بي او كاري دونك هاد المجموع هذا يعطينا دائما 55 على 2. مزيان، تكافي. بقى لي دابا ننشر. دونك نحاول نبدا من اليسار هنا باش تبقى لي البلاصه. غادي ننشر هاد المتطابقات بتوظيف المتطابقات العامه. اذا اكس ناقص جوج الكل والاستثناء هي اكس كاري ناقص 4 اكس زائد 4. مزيان، نحاول ننشر
ما ندوزش الايكغيك، ندوز لهادي الثاني اللي فيها اكس باش نحاول يكون داكشي مقاد مزيان. ننشر هادي وننشر هادي في نفس الوقت. دونك زائد اكس كاري زائد 6 اكس زائد 9. دونك انا كملت النشر ديال هادي والنشر ديال هادي، هادوك اللي فيهم اكس. المره الان ديال ايكغيك ياك زائد. بالنسبه للتعبير ديال ايكغيك هنا عندي ايكغيك ناقص 2 على كل اس 2، عندي هنا زائد عاوتاني ايكغيك ناقص 2 على كل اس 2، بمعنى الا جمعتهم غتعطينا 2 عامل داك ايكغيك ناقص 2 على كل اس 2. شتي يعني دابا الا جمعتها مع هادي غتعطينا 2 ايكغيك ناقص 2 على كل اس 2. دونك اش غندير انا هنا؟ غادي ننشر هادي عامل هادي 2 ياك. ايكغيك ناقص 2 على كل اس 2 هي ايكغيك كاري ناقص 4 ايكغيك زائد 4 عامل هادي 2. مزيان، حنا دابا حيدنا النشر ديال هادي وهادي. المره الان الزد ماشي بحال بمعنى ننشر كل وحده. النشر ديال هادي هي زد او كاري زائد 4 زد زائد 4 زائد عاوتاني في الشيء هنا زد او كاري ناقص 6 زد زائد 9. وهادشي دائما غيبقى كيساوي 55 هنا على 2 تكافي. نحاول انا كنلاحظ هنا كاين اكس او كاري ايكغيك او كاري زد او كاري، وكاين اكس و ايكغيك و زد، بمعنى نحاول ندير الترتيب ديالهم. نحاول نبسط لي فيهم اكس او كاري هما مجموعين حدايا هنا. غتنفعني هاد الطريقه اللي درت في الاول. اكس او كاري زائد اكس او كاري هي 2 اكس او كاري. مزيان. نمر دابا لايكغيك او كاري ياك. ايكغيك او كاري غادي يبان لي هنا الا نشرت ب 2 غتبقى لي 2 ايكغيك او كاري، دونك زائد 2 ايكغيك او كاري. ندوز دابا زد او كاري، زد او كاري زائد زد او كاري غادي تعطينا 2 زد او كاري. مزيان. نمر الان التعبير اللي فيه اكس، دونك التبسيط ناقص 4 اكس زائد 6 اكس هي 2 اكس صافي. نفس الشيء هنا غنجي للتعبير اللي فيه ايكغيك، الا نشرت هنا نلقى 2 في ناقص 4 بمعنى ناقص 8 ايكغيك. نمر للزد 4 زد ناقص 6 زد هي ناقص 2 زد صافي. ساليت كلشي دابا اكس او كاري ايكغيك او كاري زد او كاري اكس ايكغيك زد. بقاو لي دوك الاعداد الثابته. دونك غندوز للاعداد الثابته. كاين عندي 4 زائد 9 الا حسبتها تعطينا 13. الا حسبت 2 في 4 هي 8. الا شرط هنا تبقى لي 8. دونك 4 زائد 9 13 زائد 8 اخرى غتعطينا 21. 21 غنزيد ليها هاد 4 هادي غتعطينا 25 زائد هاد 9 غتعطينا 34. دونك غتعطينا زائد 34 ناقص هاد 55 على 2. هادشي غيبقى دابا كيساوي 0. دونك الا حسبنا 34 ناقص 55 على 2 باش منطولوش غتعطينا 68. 68 نقسم منها 55 غتعطينا 13 على 2. مزيان. دونك الا بغينا نزيدو كاع نبسطو اكثر نقدروا نختزلو بهاد 2 ياك. دونك بحال قلنا نعملو ب 2 و 2 هي تخالف 0، بالتالي داك العامل الاخر هو الذي يعطينا الصفر. دونك غادي نحاولو كلشي نقسموه على 2. دونك اكس او كاري، دونك اس ها هي المعادله ديالها اكس او كاري نقسم على 2 ايكغيك او كاري. هنا نقسم على 2 تولي زد او كاري. هنا نقسم على 2 زائد اكس ناقص 4 ايكغيك ناقص زد. هنا نقسم على 2 بمعنى تولي ليا زائد 13 على 4 تساوي 0. دونك هادي دابا هذا هو الجواب ديال السؤال الف. الان كيجي الدور ديال السؤال باء. بين ان اس هي فين كان مركزها اوميغا. ذات الاحداثيات ناقص 1 على 2 1 على 2 واش هو جذر 5 على 2. لهذا الغرض غادي ننطلقوا من المعادله الديكارتيه ديال اس اللي تحصلنا عليها في السؤال الف. دونك غننتقل من هذه المعادله. دونك لدينا اس مباشره تكافي. دونك المعادله هذه ديال اس هي راه كاينه بلا ما نكتبها كامله. دونك تكافي. الفكره هنا شنو هي؟ الفكره هي انني نحاول هذا التعبير هذا نخرجوا او نلقاه يكافئ واحد التعبير على شكل اكس ناقص ا الكل اس 2 زائد ايكغيك ناقص بي الكل اس 2 زائد زد ناقص سي الكل اس 2 يساوي واحد العدد حقيقي موجب قطعا. هذه هي الفكره اللي كاينه هنا. اين فوا نلقى هذه المعادله تكافئ واحد النوع ديال المعادله على هذا الشكل هذا غنقولوا اذا اس هي فيديكا. مزيان. ونخرج العناصر المميزه ديالها اللي هما اوميغا ذات الاحداثيات غتكون ا بي سي، والشعاع ديالها غيكون هو داك جذر مربع هذا العدد الحقيقي اللي تحصلت عليه هنا. مثلا داك العدد الحقيقي اذا كان مثلا هنا هو ا كبيره مثلا، دونك ار هنا تعطينا جذر مربع داك العدد ا
كبيره. دونك الفكره هنا هي انني ندير المتطابقات الهامه بحال هادو. هذه الفكره اللي كاينه. اذا باش ندير هذوك المتطابقات الهامه غادي نحاول نقسم هذا المجموع هذا، ندير التعبير ديال اكس زائد التعبير ديال ايكغيك زائد التعبير ديال زد باش تبان ليا الطريقه باش غنخدم. دونك اكس وكاري زائد اكس زائد ندوز ايكغيك وكاري ناقص 4 ايكغيك زائد زد وكاري ناقص هاد الزد هذا غيبقى عندي هذا شيطان 13 على 4 وكندير الطرف الاخر غتعطينا ناقص 13 على 4. مزيان. ودابا كل واحد غنخدم عليه، غنخدم على هذا وهذا وهذا. مزيان. نحاول نخرجوا منهم متطابقه عامه. دونك الطريقه هنا باش ندير متطابقه هنا بطريقه سريعه، دونك كنحاول ندير من الشكل القانوني ديال الحدود ديال الدرجه الثانيه. نقدر نعطيكم القاعده مباشره. عندي اكس وكاري زائد ا اكس بحال هكا، اكس وكاري زائد واحد العدد في اكس. داك ا دابا هنا هو واحد. مزيان. دابا هذه مباشره غنقول هي اكس زائد ا على 2 الكل أس 2 ناقص ا على 2 الكل أس 2. هذه هي الطريقه اللي كنديرو هنا، كتجينا شويه ساهله خفيفه. ويكون عندي هنا ناقص، شنو يتبدل عندي في هنا؟ هاد الزائد هذا يولي ناقص. صافي، هادشي هذا هو الشونجمون اللي كاين هنا. نحاولو نطبقو هادي عليهم. دونك هنا ا هو واحد وبالتالي غتعطينا اكس كاين زائد عندي زائد ا على جوج بمعنى واحد على جوج الكل أس 2. مزيان. هاد ناقص ا او كاري على واخا نكتبوها هنا ماشي مشكل، ناقص هاد العدد اللي كيكون عندك هنا غنرفعو الاو كاري بمعنى هاد واحد على جوج غنديرو على برا الكل أس 2. مزيان. انا دابا صافي ساليت مع هاد التعبير ديال اكس. غنمر بنفس الطريقه غادي نديرها بالنسبه لهاد التعبير الاخر. دونك زائد ايكغيك بما ان كاينه ناقص، اش قلت لكم؟ الا كانت ناقص كيولي عندي ناقص هنا، بمعنى ايكغيك ناقص ا على جوج. هنا هو 4 وبالتالي على جوج غيكون هو 4 على جوج اللي هي جوج الكل أس 2. ديما هنا ناقص على برا في كلا الحالات، سواء كان هنا زائد ولا ناقص ديما على برا كيكون ناقص. دونك هاد العدد اللي عندي هنا نرفعو الاو كاري، دونك جوج او كاري. دونك انا ساليت التعبير ديال ايكغيك. نفس الشيء غادي نديرو للزد، وبالتالي غنلقى زد ناقص هنا هو واحد وبالتالي واحد على جوج الكل أس 2 ناقص برا على واحد على جوج الكل أس 2. دونك هذا التعبير ديال زد وكاري ناقص زد. هادشي دائما يساوي تساوي ناقص 13 على 4. اذا التتمه هنا بسيطه. هاد الاعداد واحد على جوج الكل أس 2 زائد ايكغيك ناقص جوج الكل أس 2 زائد زد ناقص واحد على جوج الكل أس 2 تساوي ناقص 13 على 4. دونك هاد الاعداد اللي بقاو عندي هنا اللي هما هاد ناقص واحد على جوج الكل أس 2 ندير الطرف الاخر يولي زائد واحد وكاري اللي هي واحد على 4. دونك واحد على 4. دونك هادي صافي دينا الطرف الاخر. بقى لي هاد العدد اللي هو ناقص 4 ندير الطرف الاخر هي زائد 4. بقى لي هاد العدد هذا اللي هو ناقص واحد على 4 ندير عاوتاني كذلك الطرف الاخر غيولي زائد واحد على 4 تساوي. نحاولو نحسبو هاد العدد هنا نيت. دونك إلا وحدنا المقام غنلقى ناقص 13 زائد واحد هي ناقص 12 زائد 16 هي 4 و4 زائد واحد هي 5 وبالتالي غنلقى 5 على 4. مزيان. دونك لقينا عدد حقيقي موجب قطعا. وبالتالي اس هي فيلك مركزها اوميغا ذات الاحداثيات. دونك عندي هنا زائد غندير ناقص واحد على 2، عندي ناقص غندير هنا 2، عندي ناقص هنا ندير واحد على 2. وشعاع هو قلنا هو ار يساوي جذر مربع هذا العدد الحقيقي موجب قطعا اللي عندك هنا، يعني جذر مربع 5 على 4. ولا حسبنا جذر مربع 5 على 4 نلقاو هو جذر مربع 5 على جذر 4 اللي هي 2. سؤال جوج ألف احسب الجزء المتجهي متجه سي ا متجهي المتجه سي دي ثم استنتج ان النقط ا سي و دي غير مستقيميه. اذا هذا الغرض ضروري خصنا نحددو الاحداثيات ديال كل متجهه. دونك الاحداثيات ديال المتجه سي ا هي جوج ناقص 3 هي ناقص 1
وناقص جوج ناقص صفر هي ناقص جوج، و سي دي إحداثية ديالها دونك سي دي هي صفر ناقص تلاتة ناقص تلاتة. إذا بما أن هنا الإحداثية ديال كل متجهة دونك كنحسبو هاد الجدول المتجهي بطريقة تحليلية. إذا سي أ متجهة سي أ متجهي المتجهة سي دي تساوي دونك كنديرو واحد المحددة مستخرجة نشوفو كيفاش كنخرجوها من بعد ضرب هاد المتجهة إي الوحيدية ديال محور الأفاصيل ناقص متجهة محددة في المستخرجة الثانية ضرب المتجهة الوحيدية جي زائد محددة مستخرجة ثالثة ضرب المتجهة الوحيدية ك. مزيان ديما هادي لا فورم اللي كنحط لها المرة الأولى باش نحسب أي جدول متجه يعطيه ليك، كيبقى لك تخرج هاد المحددات بطريقة صحيحة. هنا كتمشي للوسخ ديالك وطلع الطرق باش تعقل هادوك الطريقة ديال استخراج هادوك المحددات. من بين الطرق اللي معروفين هما هادو، دونك كنديرو متجه إي جي ك كنديرو بالترتيب بحال هكا، وهنا كنحطو الإحداثيات ديال المتجهة الأولى اللي كتكون عندي هنا. دابا هنا عندي الإحداثيات ديال المتجهة سي أ، وفهنا عندي الإحداثيات ديال المتجهة سي دي. بالنسبة للمتجهة سي أ الإحداثيات ديالها هما جوج ناقص واحد ناقص جوج، سي دي الإحداثيات ديالها صفر ناقص تلاتة ناقص تلاتة. بالتالي الطريقة هنا ديال باش كنخرجو هادوك المحددات هما هكا. إذا باغي نخرج هاد المحددة لما إي متجه إي كنديرو بحال واحد السطر هكا واحد السطر هكا، وكنتحصل على محددة شتا. دابا هادي كنحطوها هنا، دونك غادي ندير هنا ناقص واحد ناقص تلاتة ناقص جوج ناقص تلاتة. نفس الشيء بالنسبة للحالات الأخرى. دونك جي غادي ندير عاوتاني سطر هكا عند جي، دونك جي كندير ليها بحال هكا وحدة هكا، وكنلقى عاوتاني 4 ديال الأعداد هنا جوج زيرو ناقص جوج ناقص تلاتة. دونك هادي دابا نحطها هنا، دونك ناقص جوج صفر ناقص اثنان ناقص تلاتة. بالنسبة لك غادي ندير السطر الآن عند المتجهة ك، غنتحصل على هاد 4 الأعداد اللي عندي هنا، وبالتالي هادي المحددة المستخرجة في هاد الحالة اللي هي اثنان صفر اثنان صفر ناقص واحد ناقص تلاتة. مزيان، دونك كنديرو ديما الدياغونال الأولاني كنديرو بحال هكا ياك، هذا في هذا عاد كنديرو ناقص القطر الثاني ياك. بالتالي غادي ندير هنا ناقص واحد في ناقص تلاتة اللي هي تلاتة، ناقص جوج في ناقص تلاتة هي ستة، وغنكتب هنا ستة. هادشي كامل غنضربو في هاد المتجه إي ناقص نفس الشيء هنا نحل القوس، جوج في ناقص تلاتة هي ناقص ستة، ناقص هذا في الصفر هو صفر، المتجهة جي زائد قوس عاوتاني جوج في ناقص تلاتة ناقص ستة، ناقص واحد في زيرو هي زيرو، ضرب المتجهة ك تساوي تلاتة ناقص ستة هي ناقص تلاتة متجهة إي ناقص ستة ناقص هي زائد ستة جي زائد ناقص بمعنى عندي ناقص ستة متجهة ك. إذا هذا هو الحساب أو هذه هي المتجهة اللي هي الجدول المتجه ديال هاد المتجهتين سي أ والسي دي. نقدرو نقولو هنا إذا نعطيو نقلب ديال الإحداثيات. دونك المتجهة سي أ متجه سي دي هي المتجهة ديال الإحداثيات ناقص تلاتة كأفصول، ستة ورتوب وناقص ستة ونسوب زيرو. مزيان، ثم استنتج أن أ سي و دي غير مستقيمين. مزيان، بما أن هاد الجزء المتجه اللي حسبنا اللي كيتضمن هاد النقط هادو اللي عندي أ سي دي، لقينا هاد الجزء المتجه يخالف المتجهة المنهدمة، وبالتالي هاد المتجهتين غير مستقيمتين، بمعنى أن هادوك النقط غيكونوا غير مستقيمين. دونك الجواب هنا بسيط، غنقولو وبما أن سي أ متجه سي دي يخالف المتجه المنهدمة فإن النقط أ سي و دي غير مستقيمين. نمر الآن إلى السؤال جيم جوج جيم، ادرس الوضع النسبي للمستوى أ سي دي والفلكة اس. دونك عندنا المعادلة ديال المستوى أ سي دي في الأسئلة السابقة هي كتبتها هنا، والفلكة اس المركز ديالها هي أوميغا، والشعاع ديالها هو ار اللي هو جذر 5 على جوج. دائما إلا كان السؤال ادرس الوضع النسبي بين المستوى والفلكة، دونك باش نعرف الجواب ديال الوضع النسبي خصنا ضروري نحسبو المسافة ديال النقطة مركز الفلكة اس اللي هو في هاد الحالة هو أوميغا، دونك لا ديستونس ديال أوميغا
عن داك المستوى اللي بغا، اللي هو المستوى ا سي دي. وهذه عندها الخاصيه ديالها، يعني كيفاش كنحسبوا مسافه النقطه عن المستوى، راه كاينه الخاصيه ديالها مباشره، راه بسيطه، وكتعطينا القيمه المطلقه. وهنا جذر مربع. هنا كنعطيو داك التعبير اللي عندي ديال معادله المستوى، غير اكس و ايكغيك و زد كنعوضوهم بالاحداثيات ديال اوميغا. بمعنى هنا ندير اكس اوميغا اللي هي ناقص 1 على 2 ناقص 2 إيكغيك أوميغا، إيكغيك أوميغا هي 2، بمعنى 2 ناقص 2 في 2 زائد 2 زد، زد أوميغا هي 1 على 2 زائد هاد 6 هادي اللي عندي هنا، وهادشي دائما بالقيمة المطلقة ديالو في الأخير. هنا كنديرو جذر مربع ديال أ أو كاري زائد بي أو كاري زائد سي أو كاري، بمعنى الإحداثيات اللي كاينين هنا ديال المتجهة المنظمية. دونك هنا أ هو 1، بمعنى 1 أو كاري زائد ناقص 2 الكل أس 2 زائد 2 أس 2. دونك الحساب يعطينا ناقص 4 زائد 1 ناقص 3 زائد 3 هي زائد 6 هي 3، 3 ناقص 1 على 2 هي 5 على 6، 5 على 2، هنا 5 على 2 الكل على. وهنا جذر مربع ديال 1 زائد 4 زائد 4 هي جذر 9 اللي هي 3، في الأخير نلقاها تساوي 5 على 6. مزيان. من بعد فاش كنحسبوا هاد المسافه ديال اوميغا عند المستوى كنقارنوها مع الشعاع ديال الفيلكا. دونك 5 على 6 غنلقاوها صغر من جذر 5 على 2، اذا المسافه ديال اوميغا عند المستوى ا سي دي دونك اصغر من الشعاع ديال ديك الفيلكا. وبالتالي في الحاله هذه استنتاج الوضع النسبي، وبالتالي المستوى ا سي دي و اس تلك اس يتقاطعان وفق دائرة. السؤال 3 نعتبر المستقيم دلتا تمثيل البارامتر هو النظمة التالية: اكس تساوي 2 ناقص 2 تي، إيكغيك تساوي 2، زد تساوي ناقص 2 زائد تي، بحيث تي هذا حقيقي. ألف بين أن المستقيم دلتا هو ضمن المستوى ا سي دي، بمعنى جميع النقط ديال هذا المستقيم هي نقط تنتمي الى هذا المستوى ا سي دي. هذا هو المطلوب في هذا السؤال هذا. وباش نجاوبوا على هذا السؤال خص ضروري نحلوا النظمه المكونه من تمثيل البارامتر ديال الدلتا والمعادله ديال هذا المستوى ا سي دي. دونك غنجي هنا نقول لنحل النظمه التاليه. بالنسبه للنظمه غادي نديرو فيها المعادله ديال المستوى. المعادله ديال المستوى اللي هي اكس ناقص 2 إيكغيك زائد 2 زد زائد 6 تساوي 0. وهنا غادي نديرو التمثيل البارامتري ديال المستقيم دلتا اللي هو اكس يساوي 2 ناقص 2 تي، إيكغيك تساوي 2، زد تساوي ناقص 2 زائد تي، دائما بحيث تي عدد حقيقي. خصنا نحلو النظمه. وباش نحلو هاد النظمه هادي بسيطه، دونك غنعوضو اكس و ايكغيك و زد اللي كاينين عندي في التمثيل البارامتري، غنعوض التعبير ديالهم بدلاله تي اللي عندي هنا، غنعوضو في هاد المعادله ديال المستوى. دونك هذا سيكافي ان هاد اكس اللي عندي هنا غادي نعوضو ب 2 ناقص 2 تي ناقص 2 عامل ناقص 2 في ايكغيك. ايكغيك هنا هي 2، بمعنى ناقص 2 في 2 هي ناقص 4 زائد 2 زد، بمعنى 2 عامل هذا التعبير كامل غنشر مباشرة عطينا ناقص 4 زائد 2 تي زائد 6 اللي بقات عندي هنا تساوي 0. تكافي دونك ناقص 2 تي زائد 2 تي هي 0، 2 ناقص 4 هي ناقص 2 ناقص 4 أخرى هي ناقص 6 زائد 6 هي 0، بمعنى نلقى 0 تساوي 0. وفاش كنقولو 0 تساوي 0 إلا نكتبو داك البارامتر، دونك 0 مضروبة في أي عدد عطيتيه ليا، أي عدد تي لكل تي من ار، غنلقى دائما أن هذاك تي هو حل هاد النظمة هادي. فوق هاد الجملة هادي إذا مهما يكون تي من ار نجد أن قيم إكس و إيكغيك و زد من التمثيل البارامتري نجد أن قيم إكس و إيكغيك و زد من التمثيل البارامتري تحقق
معادلة المستوى ACD، ومنه المستقيم دلتا هو ضمن المستوى ACD. نعاود بشويه اللي مازال ما فهمنا الطريقه ديال الجواب ياك. باش نبينوا ان المستقيم دلتا هو ضمن المستوى ACD، بمعنى خصنا نبينوا جميع النقط اللي كينتميو لهاد الدلتا هذا هي كذلك نقط من واحد المستوى ACD، وجميع النقط ديال هذا المستقيم دلتا نبينوهم كينتميو في نفس الوقت لهذا المستوى. وحنا دلتا حنا عندنا معرف بالتمثيل البارامتري، عنده تمثيل بارامتري. اذا اي قيمه تدال تي من ار، كنتحصل على واحد المثلث اللي هو اكس ايكغيك زد. هذا المثلث هذا كيكون هو احداثيه نقطه كتنتمي لدلتا، وفي نفس الوقت لقينا ان هذا المثلث كيحقق لي هذه المعادله ديال المستوى ACD، بمعنى هذا المثلث هو احداثيه نقطه من دلتا وفي نفس الوقت يحقق هذه المعادله. باش عرفنا انه يحقق هذه المعادله؟ لان لقيت 0 تساوي 0 في الاخير، يعني اي قيمه تظهر تي غنلقى ديما هنا 0 تساوي 0. عطيت تي هنا 1، غنلقى قيم ديال اكس و ايكغيك و زد الا جيت نعوضهم في المعادله ديال المستوى غنلقى عاوتاني 0 تساوي 0، وبالتالي هذيك النقطه كتنتمي لدلتا وكذلك الى المستوى ACD، وهذا الشيء كيبقى صحيح مهما تي من ار. نمروا الى اخر السؤال 3 بين ان المستقيم دلتا هو مماس للفلكه اس. الا درنا واحد الرسم باش تكون الفكره واضحه، اعتبرنا واحد الفلكه اس كزوا اوميغا، ونعتبروا واحد المستقيم مماس لهاد الفلكه في واحد النقطه، مثلا هذا المستقيم هذا دلتا هو مماس للفلكه اس. اذا هاد نقطه التماس غتكون هي المسقط العمودي ديال المستقيم، وبالتالي هاد المسافه اوميغا الا سمينا هاد المسقط العمودي هو اش، هاد المسافه اوميغا اش راه تكون بالضروره هي الشعاع ديال هاد الفلكه هادي، تكون هي الشعاع ديال الفلكه. مزيان، في هاد الحاله هادي كنقولوا ان هاد اوميغا اش هي شكون؟ هي مسافه دونك لا ديستونس ديال مركز الفلكه عن المستقيم دلتا، خصها تساوي ليا الشعاع ديال الفلكه. اذا بقينا دابا نحسبوا مسافه اوميغا عن المستقيم دلتا. دي اوميغا عن المستقيم دلتا تساوي، دونك غنديرو المنظم ديال واحد الجزء متجهي على المنظم ديال واحد المتجهين. الوغ المعطيات اللي خصنا باش نحسب هاد المسافه ديال هاد النقطه على مستقيم دلتا، خصنا الاحداثيات ديال اوميغا، دونك الاحداثيات ديال هاد النقطه اللي عندي هنا، وخصنا جوج معطيات على هاد المستقيم، يعني نقطه يمر منها ومتجهه موجهه له ياك. دونك هاد المعطيات ضروري خصهم يتوفروا عندي باش نستعملو مزيان في الخاصيه. الاحداثيات ديال اوميغا راه كنعرفوهم، هما كتبتهم هنا، ناقص واحد على جوج واحد على جوج. بالنسبه للمستقيم دلتا باش نعرف النقطه التي يمر منها، نقطه يمر منها ومتجهه موجهه له، غنوظف تمثيل بارامتر ها هو. مزيان، دونك اول حاجه قبل ما نبدا غنقول المستقيم دلتا مار من النقطه نسميوها مثلا او. ذات الاحداثيات غنجبدوها قلنا من تمثيل بارامتري، دونك الاحداثيات ديال النقطه كيكون ديما هو دوك الاعداد اللي معهم تي، بمعنى جوج ناقص جوج ناقص جوج. وهاد النقطه في التمرين راه هي النقطه ا. مزيان، وموجه بالمتجه يو. ذات الاحداثيات هما دوك الاعداد اللي كنضربهم في تي، بمعنى ناقص 2، هنا تي ما كايناش بمعنى صفر، وهنا تي ضربناه في 1. مزيان، هما هادوك المعطيات كاينين عندي. اذا ديك المسافه اللي باغي نحسبها على هاد الطريقه هادي. دونك غنديرو المنظم في التحت ديال المتجه الموجه لهذا المستقيم، بمعنى متجه يو، دونك المنظم ديال يو. نفس الشيء هنا يكون جوج المتجهي ديال المتجهتين، وحده منهم غتكون دائما هي ديك المتجهه يو، والمتجهه الاخرى غتكون محدده بين نقطتين اوميغا والنقطه ا. نديرو ا اوميغا ولا اوميغا ا هنا بحال انا عندي المنظم، مثلا عندي مثلا ا النقطه التي يمر منها المستقيم، وديك النقطه التي بغينا نحسبوا المسافه ديالها على دلتا اللي هي اوميغا. دونك هذه هي الطريقه باش نحسب المسافه. ولهذا الغرض ضروري خصني نعاود نحسب هذا الجزء المتجهي باش نتمكن من المنظم ديالنا نحسبو. يعني دابا هنا اللي نحسب
أ أوميغا متجه أو. دونك لهاد الغرض خصني ضروري نحسب الإحداثيات ديال أ أوميغا. أ أوميغا إلا حسبناها هما الإحداثيات ديال أوميغا هما الإحداثيات ديال أ. إلا حسبتوها بطريقة مباشرة غتلقاو ناقص 5 على 2 0 جوج، دونك 5 على 2. دونك هادو هما الإحداثيات ديال أ أوميغا. إذا هاد الجزء المتجه أ أوميغا متجه أو غيساوي ليا المحددة الأولى في المتجه إي ناقص المحددة الثانية في المتجه جي زائد المحددة الثالثة في المتجه ك. دونك هنا خص تعرفو كيفاش تخرجو دوك المحددات المستخرجة. راه ديجا درتهم في الطريقة ديالها في الأول ديال التمرين. أنا هنا غادي نستعمل مباشرة. دونك غندير أ أوميغا هي الأولى، بمعنى نحيد هاد الأول هذا وندير هاد الثاني بالترتيب، بمعنى ندير هنا 0 5 على 2. بالنسبة للمتجه أو هما الإحداثيات ديالها غنحيد الأولى وندير 0 1. بالنسبة للجي غنحيد الثانية، بمعنى ندير ناقص 5 على 2 5 على 2 و غنحيد لها الثانية غنبدل لي ناقص 2 1 ناقص 2 1. بالنسبة لك غنحيد الثالثة بالنسبة لأ أوميغا، دونك الأنسوب، دونك غيبقى لي ناقص 5 على 2 0 ناقص 5 على 2 0. وبالنسبة لأ ناقص 2 0 ناقص 2 0. تتم الحساب 0 في 1 هي 0 ناقص 5 على 2 في 0 هي 0، بالتالي نلقى 0 إي ناقص 5 على 2 بين قوسين ناقص 5 على 2 ناقص 5 على 2 في ناقص 2 ناقص 5، وبالتالي ناقص 5 تولي هنا زائد 5. جي زائد هذا في 0 0 ناقص عاوتاني 0، دونك كتبقى لي 0 ضرب المتجه ك. مزيان، نحاولو نحسبو هذا هنا. دونك ناقص 5 على 2 زائد 5 هي ناقص 5 زائد 10 اللي هي 5 على 2. دونك هذا غنحيد هذا مباشرة وندير هنا 5 على 2. إذا شكون هما الإحداثيات ديال هاد المتجه أ أوميغا أو؟ إذا أ أوميغا متجه أوميغا متجه أو إحداثيات ديالها هما 0 ناقص 5 على 2 0. صافي مزيان، هادشي اللي كيهمني هنا. إذا ديما كنعرفو دابا الإحداثيات ديال هاد الجزء المتجهي. دونك المنظم غنحسبو بطريقة سهلة، وغادي ندير هنا المنظم ديال هاد المتجه غيكون هو جذر مربع الأفصول ديال ديك المتجه اللي هو 0، بمعنى 0 أو كاري بلا ما نكتبها، زائد الأرتوب ديال هاد المتجه الكل واستثناء، بمعنى ناقص 5 على 2 الكل واستثناء، زائد عاوتاني الأنسوب ديالها اللي هو 0 واستثناء بلا ما نكتبو. دونك أنا دابا حسبت المنظم ديال المتجه الأولى. لتحت غنديرو المنظوم ديال المتجه أو، بمعنى ندير جذر مربع ندوز الإحداثيات ديال المتجه أو ها هما. دونك غندير ناقص 2 الكل واستثناء اللي هي 4 زائد 0 واستثناء هي 0 زائد 1 واستثناء هي 1. بالتالي غنكمل الحساب غنلقى 5 على 2. دونك 5 على 2 الكل هذا جذر مربع 5. إلا بسطناه غنلقاو 5 على 2 جذر 5 اللي غتساوي في الأخير جذر 5 على 2. مزيان، وهذه هي القيمة فعلا ديال الشعاع ديال الفلكة، وكنولي تساوي ار، وبالتالي دلتا المستقيم دلتا فعلا هو مماس للفلكة اس.